وصلنا للمزرعة، شوفوا ما شاء الله، هذا خيل حلو مرتب، بس هذا ما يطلعونه يمكن مزين. وهذا أصيل، هذا العربي. هذا ما أعرف شنو نوعه، بس إيه هذا أصيل، الأصيل مبين. شوفوا هذا ما شاء الله، أعتقد هذا فرنسي. وهذا مونكي، تعال تعال. الله ايش قد حلو. جاي يدخن جقاير، جاي يدخن جقاير. طبعا شوف قوات. هنا وهنا يحضرون الخيول.